زوينة، كنشوف راسي التحفة الفنيه. yo yo، السلام عليكم، كي دايرين؟ ça va؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم ايوب الدراري، ايوب اللحيه. هاد ال page هادي غادي نخصو ان شاء الله الى كتاب في les vlogs ان شاء الله، ونطولوا فيها ونزيدو لقدام في هاد المحتوى هذا ديال les vlogs. ثم نطولش لكم بزاف. اليوم كيف ما تشوف العنوان في ال miniature، غادي ن partager معكم واحد الحاجة اللي هي زوينه. المهم كتلاحظوا كنشوف هنا، كنشوف واحد اللعيبة زوينه، كنشوف راسي. المهم الدراري، كيف ما شفتوا غادي نوريكم ال setup المتواضع، كيفاش الطريقة كيفاش كنصور بالكاميرا وهادي باش الفيديو يجيو زوينين. المهم ما عليك انت غير دير subscribe وتابونا. المهم الدراري، ما نطولش عليكم، نوريكم ال setup ديالنا. اول حاجة الدراري، كما كتعرفوا، نوريكم الاوفل ديال ال setup. هانتوما ال setup ALP، ال logo ديال الخدمة ديالي هادي. هذا هو اللوغو ديال الخدمة كما كتعرفوا، ايوب اللحية photo ALP. عندنا setup هو هذا. ال setup الدراري متواضع، ما كاينش شي حاجة اللي هي كتكون واو. المهم ال setup ديالنا متواضع، PC ديالنا المتواضع الدراري، l'écran عادية، PC، clavier، souris. المهم كيف ما كتعرفوا عندنا les trépieds، ال trépied professionnel هادي، عندنا حصوش box، صافي هادشي اللي كاين. عندنا micro Rode، عندنا فكرنا في الشهادة. المهم عندنا micro Rode، عندنا ال casque professionnel، عندنا الشكارة العجيبة ديال ال matériel، ديال واحد ال matériel اللي هو مهم، ال matériel اللي مهم الدراري، اللي مهم ال domaine ديال التصوير. كيف ما كتعرفوا انا كندير ال domaine ديال التصوير. وهذه الشكارة العجيبة ديالنا كيف ما كتعرفوا، ها هي الشكارة ديالنا فيها ال matériel، فيها الكاميرا، فيها بزاف ديال الامور. حنا ماشي فيديو ديالنا ديال اليوم كما كتعرفوا كنصور بالتليفون GoPro صافي. بالنسبة للاكسسوارات عندنا هاد التحفة الفنية ديال الكاميرا، كاين عندنا هاد الكاميرا خدامة ديال الكانون، هادي كاميرا قديمة شوية، هادي حتى هي قديمة شوية. هادي عندنا سميتو مايك Boya، غني عن التعريف، mic DJI، ال GoPro ديالنا. هذا واحد الشخص ايوب اللي هو هذا صافي هادشي اللي كاين. كاين واحد الكاميرا، واحد الكاميرا هربانة شي زوينة، ال casque، اكسسوارات، سميتو هنايا صافي هادشي اللي كاين. هو setup متواضع ديالنا صافي. فيديو كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. عندنا واحد القضية اخرى عاوتاني زوينة اللي هي الشجرة هادي، عاطيه واحد المنظر زوين، كتدخل للبيت كتلقى راسك بزاف الامور. هادي ما عرفتش تلصق هنايا شا هاد ال décoration اللي لصقها هنايا صافي. هادشي اللي كيبان لينا الصراحة صافي. عندنا الطابلو هذا، الطابلو زوين كيعطي واحد المنظر في سميتو صراحة البيت مخربق مرون. المهم ما علينا، هادشي ما كيهمناش، اللي كيهمنا هو يا غير يعجبكم هاد الدخلة ديال الفيديو هذا. ثم طوشكم بزاف، كنتمنى ديروا subscribe وتابونا في هاد la chaîne هادي، وقولي في ال commentaire ال vlog الجاي شنو خصكم نديروه ليكم ان شاء الله. ما تنساش دير subscribe وتابونا في هاد la chaîne هادي، ضروري ضروري. راه عندي واحد القناة كندير فيها ال réaction، بدات ال rythme طاح التفاعل هادي باينة. غادي نتقاتلوا في هاد la chaîne هادي، نزيدو حتى حنايا نتقاتلوا. المهم ما طولتش لكم بزاف، كان معكم ايوب الحيا، نشوفكم في الفيديو الجاي، تهلاو.